السلام عليكم. الميرنا، ال merlan ولا ال merlu، هذا حوت كيجي ممتاز في القليان. غنعطيكم واحد الطريقة جديدة تتزيدوا واحد الاضافه، واحد البنه، وخفن زربن غنصاوبوه. الميرنا هي هذه، راها en filet. الا ما عرفتوش ديروا هذه العملية هذه، كطلبوا المول السمك كيقاد لكم هكا الميرنا فيليات هكا، كنشدوهم وكنديروهم يتغسلوا مزيان ونديروهم تحت واحد ال sopalin ونشفوهم مزيان ما يبقاش فيهم الماء، ونعطيهم الملحة والابزار، l'assaisonnement، بارك عليهم. هادشي اللي غندير دابا. غادي نصاوبوا هاد القريعه هادي، غتشوفوا معنا بهاد الطريقة سهلة اللي غتمشي مع الميرنا وكتمشي عامة مع السمك. بهاد الطريقة هادي القرعة كتجي ولا اروع في الفران، وكما غتشوفوا معنا بطريقة سهله. القرعة كنقطعوها هكا على جوج، ومن بعد كنقطعوها en petits dés، مورسويات صغار. كنكونوا شعلنا الفران على 200 درجه. من بعد غادي نعطيها دابا الزعتر ولا زعيتره، كيجي معاها ولا اروع القرعة هكا يعني في الفران. وغادي نعطيها شوية د ازير كما كتشوفوا معنا هنا، ولا الا ما عندكمش هكا تديروا دوك الاعشاب المنسمه، راه تيكونوا فيها بزاف نتاع الاعشاب. هنا عندي الملحة والابزار باش كنقادوا المذاق، وكنعطيها خويط زيكزاك نتاع زيت الزيتون. وكما قلت لكم ها القرعة بهذه الطريقة هذه راه ما كترخيش الماء، مع كتحمر تتعسل في الفران تقريبا تاخذ واحد نص ساعة، كتجي بنينه وكتمشي مع الحوت شي حاجة ولا اروع. الزيت تسخن مقلة، وغادي ندير ال filet côté peau، الجهة ديال الجلدة نتاع هاد الميرنا هادي. تنحسب لها هنا 2 ديال الدقائق، النار مجهده مزيان، ونقلبها. كما غتشوفوا معنا هاد الطريقة هادي راه كتبقى طرية، الحوت كيبقى طري، ما كنكثرولوش الطياب. كما كتعرفوا حنا كنقليوه بزاف في الزيت، ولكن هذه طريقه كيبقى حنين وفتي. شوفوا معايا، قلبتو عاوتاني خليتو 2 دقائق، هي 4 ديال الدقائق، النار مجهده. كنحيدو دابا، ودابا غندوزو غادي نسقيوه بهاد الزبدة هادي اللي الا بغيتو تشوفوا كيفاش درت صاوبتها راني دايرها في الفيديو نتاع الضلعه نتاع البقر، côte de bœuf، راه هي فين صاوبت معكم هاد ال beurre maître d'hôtel citronné مع l'échalote ولا مع البصله، الزبدة وكنزيدوا عليها البصله مع الربيع وشوية ديال التوابل، كنديرها في ال congèle. مرة مرة فاش كنكونوا نطيبوا حوت ولا الحمه هكا كنخرجوها وكنسقيو بها الحوت ديالنا. شوفوا معايا كتزيدوا بنه واضافه. هاد الزبدة هذه مع البصله ومع التوابل اللي فيها كتعطي لهاد الحوت ولا اروع. كنردو غير واحد 2 دقائق هكا ياخذ ديك البنه ديال الزبدة، كنحيدو. القريعه ها هي خرجات من الفران، شوفوا معايا معسله. وإلا بغيتو تزيدوا تكملوا هاد الطبق هذا عطيوه شوية ديال الروز، واكثر الا كان البسماتي، كتجي واحد الغديوه ولا عشيوه مع هاد الحوت هذا، ثقوا بيا بنينه بزاف. وهذا هو الطبق ديالنا ديال اليوم، filet de merlan beurre maître d'hôtel à l'oignon citronné. كنتمنى تجربوه، راه كيجي ولا اروع وبنين، ثقوا بيا. تهلاو يا ودوزو بخير، والسلام عليكم.